السلام عليكم. معكم كارس السياسي. في هذا الفيديو غنتعرفوا على الخطا اللي وقع فيه هذا الكاريست لقليل الخبره. دخل رفع هذه الحموله وخا عرف بانها ثقيله على الكلاك، خرج بها للوراء وتم الانقلاب للامام، وهذا خطا. هنا الكلاك قدر يرفعها، ولكن فاش بغى يهبطها للارض تهز من الخلف وسقطات. واللي كان خاصو يعمل بعد ما رفعها ما كانش عليه يرجع بها للوراء بهذه السرعه، كان عليه يبقى بها وسط الشاحنه ويحاول يجرب ينزلها باش حتى الا تهز الكلاك من الخلف وبغات تطيح للامام غتكون باقا وسط الشاحنه. هذه الاولى هو ما دارهاش، جا رفعها ورجع للخلف مباشره وتم الانقلاب. ثانيا، الا تحطيتي في هذا الاختبار ديال حموله ثقيله على الكلاك بحال هكا، غتجرب الا حسيتي بالكلاك كيتهز من الوراء حبس ما ترفعهاش، واللي غدير هو غتعيط على عمال يجيو ينقصوا منها او منهم الا كانوا بزاف صف او اثنين، عاد يمكن لك ترفعها. يعني ما تحطش راسك في هذا الموقف وتبان قليل الخبره وتقلب لك السلعه وتخسر خدمتك وسمعتك. انت كسائق خاصك تحط قوانين وشروط، هكا كترفع من قيمتك وكتكون متمكن في مهنتك وكتكسب بلاصتك. كنتمنى تكون وصلت المعلومه وتكون استفدتي. ما تنساش دعم الفيديو باللايك وتشترك في القناه اذا مازال ما اشتركتيش، ونتلاقاو في درس اخر ان شاء الله.